يا ترى ايه هي اهم المحطات المنتظرة في حياة اخر خليفة للمسلمين في نهاية الزمان، واللي هو الامام المهدي؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا كلنا عارفين ان كتاب التاريخ مليان بقصص الانبياء والصحابة والابطال من قادة المسلمين على مر الزمان. وبدأنا في الفترة الأخيرة نحس فعلا وكأن الكتاب ده هيبدأ يضيف للفهرس بتاعه قريب قوي قصة جديدة، وأحداثها المنتظرة هتكون فعلا مثيرة. وحاجات كتيرة قوي غالبا الفترة اللي جاية دي هتتغير، وأتوقع إن التغيير ده هيكون بشكل سريع جدا. أما بطل القصة المرة دي فهو المهدي المنتظر، واللي هيكون آخر أبطال المسلمين في فهرس الكتاب، وهو آخر خليفة لآخر خلافة ستقام على وجه الأرض. فيا ترى إيه هي أهم المحطات اللي هيمر بيها الإمام المهدي في حياته من وقت البيعة وحتى ملاقاة الدجال؟ إيه ده؟ وأنا قلت الدجال؟ شفتوا احنا قربنا قوي من النهاية ازاي؟ طيب خلينا دلوقتي مع حياة الإمام المهدي، ويا ترى القصة المنتظرة دي هتبدأ إزاي وإيه المتوقع يحصل فيها؟ يعني أحب أقول لكل إخواتي وأصدقائي إن الموضوع هيبدأ من شخص عادي جدا إلى قائد للأمة ومؤسس للخلافة اللي هتكون على منهج النبوة. مش بس كده، ده كمان في آخر زمنه هيظهر المسيح الدجال، أعظم فتنة على وجه الأرض وأعظم فتنة هتمر بيها البشرية. محطات مهمة جدا فعلا في حياة الإمام المهدي هيمر عليها، ومش عارف بصراحة هل إحنا هنكون حاضرين الأحداث دي ولا لأ. لكن اللي بتوقعه إن اللي هيعيش زمن الإمام المهدي أكيد هيشوف اللي إحنا عمرنا ما شفناه، وأكيد هيمر بكل المحطات دي معاه. لكن احنا دلوقتي هنشارك معاكم اهم المحطات في زمن اخر خليفة للمسلمين في نهاية الزمان، واللي هو الامام المهدي. وهنعرض اهم الاحداث اللي هتمر بيها الخلافة معاه، وهنقول مع بعض ازاي هتتكون الخلافة وحال المسلمين مع خليفة المسلمين في نهاية الزمان هيكون ازاي، وهي المراحل والصعوبات اللي هتمر بيها الخلافة، وازاي هيكون لقاء الخليفة بالدجال، وكمان ازاي هتكون نهاية خليفة المسلمين في نهاية الزمان واللي هو الإمام المهدي. أحداث جميلة قوي ومثيرة هنعرضها لكم وهنشاركها معاكم عن قصة حياة الإمام المهدي المنتظرة وزمن الخلافة اللي هتكون في نهاية الزمان. وبصدق عرضنا لقصة الإمام المهدي هتكون بشكل مختلف، والمحطات اللي هنركز عليها وهنتكلم عن كل واحدة فيهم في الفيديوهات اللي جاية بالتفصيل، مجمعينها من اللي ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم في الأحاديث اللي اتكلم فيها عن قصة وحياة الإمام المهدي في نهاية الزمان، وأهم الأحداث اللي هيمر بيها وهتمر بيها الخلافة معاه. محطات مثيرة وأحداث فعلا شيقة جدا، أتمنى أننا نستمتع مع بعض وإحنا بنتخيل إننا بنعيش الأحداث دي وكأننا جزء منها. لأن وإن كنا بنتخيل إننا بنعيش الأحداث دي مع بعض دلوقتي، فإحنا فعلا ممكن نعيش الأحداث دي على أرض الواقع قريب جدا. يعني عارف إن الكلام اللي بقوله تحس إن هو خيالي شوية، بس دي الحقيقة ولازم نعترف بيها. فيا ترى بقى إيه هي أهم الأحداث دي وإيه هي أهم المحطات في حياة الإمام المهدي؟ يلا بينا بسرعة مع بعض نفتح الكشاف ونسلط الضوء على أول محطة في حياة الإمام المهدي، وبعد كده هنروح مع بعض بعقولنا واحدة واحدة لكل محطة. بس قبل ما نفتح الكشاف أحب أقول لكل إخواتي وأصدقائي اللي عايزين يعيشوا معانا أجواء نهاية الزمان وإحنا بنوصفها وبنعرض أحداثها من أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم، وكمان عايز يركب معانا البساط ويسافر بعقله لزمن الخلافة ويشوف أهم الأحداث اللي هتمر بيها وإيه اللي هيحصل فيها، وإيه كمان اللي هيحصل لخليفة المسلمين في نهاية الزمان واللي هو طبعا الإمام المهدي، يشترك معانا في القناة ويفعل الجرس، وفي زرار عندك كده اسمه زرار اللايك ما تنساش تدوس عليه. ويلا بينا مع بعض نروح بسرعة عشان نسلط الضوء على أهم المحطات في زمن آخر خليفة للمسلمين على وجه الأرض. وأول محطة هنعدي عليها وهي مكان ظهور الإمام المهدي للمرة الأولى،
وفي المحطة دي هنقول كلام مهم جدا عن الجزئية دي بالذات، وإيه اللي هيحصل فيها، وأول ظهور للإمام المهدي هيكون فين، وهيعرف إزاي إن هو الإمام المهدي. محطة فعلا مهمة جدا في زمن خليفة نهاية الزمان، عشان كده هنشرحها بالتفصيل لما نرجع لها. ويلا بينا بسرعة لتاني محطة هنعدي عليها وإحنا بنحكي القصة، والمحطة دي من وجهة نظري لا تقل أهمية عن المحطة الأولى، ودي اللي هيكون فيها البيعة. وهنا بقى هنقول إيه اللي هيحصل بين الركن والمقام، وأحوال الناس ساعتها هتكون عاملة إزاي، والناس هتعرفوا إزاي أصلا، وهيعرفوا إزاي إن هو الإمام المهدي، وهو هيقول لهم إيه أول ما يشوفوه ولما يشاوروا عليه وللإمامة يختاروه. إيه اللي هيخليه كمان يوافق إنه يكون خليفة للمسلمين ساعتها. أحداث جميلة أوي ومثيرة هنتكلم عنها لما نرجع للنقطة دي تاني، والأحداث دي المتوقع إنها تحصل وقت ظهور الإمام المهدي، وبالتحديد لحظة البيعة. أما تالت محطة معانا وهنمر عليها بالبساط، هي وقت فرض السيطرة والتمكن من السلطة، ومرحلة تكوين الخلافة اللي هتكون على منهج النبوة. ودي فعلا من أهم المحطات اللي هتكون في زمن خليفة المسلمين في نهاية الزمان، واللي هو الإمام المهدي. ودي لما نرجع لها هنقول عنها كلام كتير جدا، وفين هيكون مقر الخلافة والخليفة هيكون قاعد فين ساعتها. بس نروح الأول نشوف المحطة اللي بعدها في حياة الإمام المهدي، شكلها هيكون إزاي وعنوانها إيه، وإيه المتوقع يحصل هناك. وكده كده هنرجع تاني نتكلم بالتفصيل عن كل المحطات اللي فاتت. ودينا جينا للمحطة اللي بعدها، ودي بقى فيها شكل سنوات النعيم اللي في عصر الخلافة في نهاية الزمان. ويا ترى ايه الخليفة هيعمل ايه عشان يظهر النعيم والجمال ده كله على الخلافة ويفرح الناس كده. أجمل سنوات فعلا هيمر بيها المسلمين مع المهدي، واللي هيكون ليهم إمام في نهاية الزمان. بصراحة عندي حاجات هفاجئكم بيها عن أجمل سنوات المسلمين في زمن الخليفة الإمام المهدي في نهاية الزمان. بس نشوف مع بعض الأول عناوين باقي المحطات وإيه هي المحطة اللي جاية. كده دخلنا على الجد، واللي هيمر مننا على المحطة دي ويكون عايش ساعتها لازم للنهاية واليوم القيامة يستعد، لأن المحطة دي هتظهر لنا فيها بداية حروب نهاية الزمان، واللي هيخوضها الإمام المهدي واللي هتخوضها الخلافة معاه. وفي المحطة دي بإذن الله هيكون لينا وقفة، وبالرغم إنها في زمن الإمام المهدي هي مش أصعب محطة، إلا إنها مهمة جدا. عارفين ليه مهمة جدا؟ هنقول بإذن الله، وهنقول كمان كل حاجة عنها. بس نتعرف الأول على باقي المحطات، وهنلف ونرجع تاني نتكلم باستفاضة عن حياة خليفة المسلمين في نهاية الزمان، وهنعرض أهم الأحداث بالتفصيل لكل محطة من المحطات اللي مرينا عليها. وجينا بقى فعلا لأهم وأصعب نقطة في زمن الخلافة وقبل الدجال، لأن هيكون فيها أهم حروب نهاية الزمان، واللي هي الملحمة. والملحمة دي اللي النبي صلى الله عليه وسلم كلمنا عنها، والصحابة حكولنا على كل أحداثها من أولها ولغاية ما تجيب آخرها. وطبعا كل أقوال الصحابة اللي وردت عنهم فيما يخص الملحمة كانت نقلا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهنا بقى لن أسكت قليلا، بل سأتحدث كثيرا وكثيرا، وهنسلط الضوء مع بعض وإحنا راكبين البساط على كل أجواءها، وهنتكلم على كل تفاصيلها، وهنقول على حاجات تقريبا أغلبنا ما يعرفهاش عن الملحمة، واللي هتكون في زمن آخر خليفة للمسلمين على وجه الأرض. بس استنوا معايا كده لحظة، واحنا كده وصلنا فعلا لاخر محطة. طب بصوا معايا كده، شوفوا بعقولكم إيه اللي مكتوب هناك على اليافطة. ده مكتوب عليها انها المحطة اللي هيكون فيها الدجال، اعظم فتنة هتمر بيها البشرية. طب تعرفوا ان هيظهر وقتها وقت الدجال مع الامام المهدي فرسان من اعظم فرسان الامة؟ طب يا ترى مين هم الفرسان دول، وايه قصتهم، وايه علاقتهم بالمسيح الدجال؟
هنعرف كل حاجة وهنقول كل التفاصيل عنهم لما نيجي لليافطة دي تاني، وهنتكلم باستفاضة عن كل اللي هيحصل هنا على المحطة. بس احنا دلوقتي هنقول استوب، ويلا بينا نلف ونرجع تاني بسرعة. عايزين قبل ما الدجال يظهر نلحق نتكلم عن كل المحطات اللي مرينا عليها دي بالتفصيل، واللي هيكونوا أهم المحطات في زمن آخر خليفة للمسلمين على وجه الأرض، واللي هو الإمام المهدي. وهنعرض لكم بإذن الله كل التفاصيل عن كل المحطات اللي مرينا عليها في الفيديوهات اللي جاية، وهنمر مع بعض كلنا بالبساط على كل المحطات، وإحنا بنحكي وبنشارك مع بعض قصة حياة الإمام المهدي المنتظرة وأهم اللحظات اللي هيمر بيها في حياته، عشان نشرحها ونعيش مع بعض بعقولنا كل أجواءها، أجواء آخر خلافة للمسلمين، واللي هتكون في زمن الإمام المهدي، واللي هيكون آخر خليفة لآخر خلافة ستقام للمسلمين على وجه الأرض. فاللي عايز يستمتع معانا بالأجواء الجميلة دي ويعيش معانا القصة وكأننا جزء منها، يشترك معانا في القناة وما ينساش يدوس لايك ويستنى الفيديو اللي جاي.